السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين الغاليين، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده خبر جديد بإذن الله. قبل ما نبدأ الفيديو كده حطوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على علامة الكل. سعر الريال القطري في البنوك 12 جنيه و13 قرش، وفي السوق السوداء 12 جنيه و94 قرش. ماما. سعر الدرهم الإماراتي في البنوك 12 جنيه و66 قرش، وفي السوق السوداء 12 جنيه و84 قرش. كما سجل اليوم سعر الدينار الكويتي في البنوك 151 جنيه و11 قرش، وفي السوق السوداء 153 جنيه و26 قرش. كما سجل في البنوك اليوم سعر الدينار الأردني في البنوك 64 جنيه و75 قرش، وفي السوق السوداء 66 جنيه و60 قرش. كما سجل في البنوك اليوم سعر الجنيه الاسترليني في البنوك 58 جنيه و60 قرش، وفي السوق السوداء 59 جنيه و44 قرش. كما سجل في اليوم سعر اليورو في البنوك السوداء 50 جنيه 25 قرش، وفي السوق السوداء 50 جنيه و97 قرش. كما سجل اليوم سعر الدولار الأمريكي في البنوك 46 جنيه و50 قرش، وفي السوق السوداء 47 جنيه و15 قرش. بكده نهاية الفيديو، متنسوش تدعموا قناتي باللايك واشتراك في القناة. شكرا.